بعدما كان أمله الوحيد أن يصبح طيارا، ها هو سيف الدين بالبدلة الخاصة ويتحقق حلمه في السماء عاليا، متوجها من مطار هواري بومدين في العاصمة إلى مطار سطيف، وذلك بعد المجهودات الجبارة التي قامت بها جمعية الرحمة ككل مرة لتحقيق أمنية اليتامى. كان حلمي أصير بيلوت وجمعية الرحمة التي حققت لي النصف الحلم وأشكرها جدا، وإن شاء الله نكمل قرايتي وفي المستقبل ديما مراولحي. Donc Delna le vol Alger-Sétif avec le commandant Seyfeddine, tout jeune commandant. Il a fait le vol avec nous. En croisière, il a manipulé l'avion, il a pris des caps à droite, à gauche, il a manipulé les commandes, il a su très bien manipuler l'avion, il a fait le décollage et l'atterrissage avec nous. Il a été très discipliné, très calme, très attentif. Et je suis sûr, Inch'Allah, qu'il fera un bon pilote. في إطار مشروع تحقيق أمنية كل يتيم، اليوم قدرنا باش نحقق أمنية سيف الدين وبشير باشا، اللي الأمنية تاعو كانت أنه يصبح طيار، والحمد لله بالتنسيق مع المديرية العامة للخطوط الجوية قدرت جمعية الرحمة باش تحقق له الأمنية تاعو، وكان كان اليوم هو طيار من مطار هواري بومدين إلى مطار سطيف. بعد عودته من الرحلة الجوية التي خاضها الطفل سيف الدين إلى ولاية سطيف، المدير العام للخطوط الجوية الجزائرية بخوش علاش استقبل الطفل اليتيم بمقر المديرية العامة ليشجعه في مشواره الدراسي من أجل تحقيق حلمه. الجمعية تاع تيبازا جمعية الرحمة في الحقيقة هما اللي قاموا بهذه المبادرة، وإحنا استجبنا، لأن يعني إحنا لينا هذا واجب نساهم في هذه المبادرات من طرف جمعيات كهذه، وهذه ماهيش المرة الأولى في الحقيقة، هذه عادة عندنا احنا في الخطوط الجوية الجزائرية نساهم بقدر الإمكان في هذا مثل هذه العمليات. نصف الحلم يتحقق اليوم بمطار هواري بومدين في انتظار اليوم الذي سيصبح فيه سيف الدين طيارا محترفا.